شفت يا بوجي، كل الناس يا بوجي عملوا المكشكشة، وانا كنت عايزة اطلع معاهم في الترند واعمل معاهم المكشكشة، بس هما مريجوش يا بوجي. فانا قلت بقى اعمل ايه؟ اعمل لهم المربعة. يا صباح الفل، ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ طبعا زي ما شفتوا كده احنا هنقدم لكم النهارده المربعه. كل الناس عملت المكشكشه والمدحرجه وكل الحاجات اللي انتوا شفتوها طبعا دي. فانا ايه، هخش معاكم في الموضوع على طول واقول لكم بقى. يا ستي هتجيبي ورقه جلاش حلوه كده ومقطقطه وجميله. وبعدين كمان هتغطيها بفوطه كده عشان ما تنشفش واحنا شغالين. وبعد كده هتروحي جايبه بقى ايه؟ ايوه، الحليب البودره، وكمان كوباية زبادي، وكمان نص كوباية زيت، وكمان كوباية ديكالا أو كوباية سكر، وكمان السمنة اللي هنحطها بعد كده على الزبادي عشان وكوباية لبن. دي مش كوباية، دي كوبايتين لبن. وكمان يا ستي ربع يعني 3 معالق نشا علشان هنعمل كاستر اللي هنحشي بيه الجلاش. وكمان بقى معانا الفانيليا والبيكنج باودر اللي هنحطهم ونمسح بيهم الجلاش. هنحط كوباية الزيت اول حاجة في الخلاط وعلشان نعمل الحليب المكثف المحلى. ونحط بعد كده كوباية سكر، وكمان نحط ايه، نحط الحليب. واوعي تنسي، يعني بصي انا عملت الخطوة دي غلط. خطوة الزيت دي ما كانتش الاول، كان المفروض ان انا احط اللبن والسكر واضربهم كويس جدا لحد ما السكر يدوب، وبعد كده احط اللبن، احط سوري الزيت، واضرب بقى كويس لحد لما الصوص يتكثف كده، وبعدين اروح نازله بالايه، بالبودره، باللبن البودره. انا نزلت باللبن البودره والزيت والسكر واللبن وكله مع بعضه، وهبدا امكسهم بقى كلهم في الخلاط كويس. وبعد كده يعني هنبدا نضربهم كده. المهم انت يعني ايه علاقتك بسلفتك؟ كويسه يعني؟ انت مبسوطه معاها؟ المهم يعني بعد ما تعملي الطبق الحلو ده قدمي لسلفتك. ما هو مش معقول يعني برضو تبقي انت عامله حاجه حلوه وسلفتك معاكي في العماره، يعني اكسري عينها كده واديها طبق. المهم يا ستي، ده الحليب المكثف المحلى. هتعمليه وتعمليه هو في الاول علشان خاطر تشيليه، لان هو ده اللي هنسقي بيه الجلاش بعد ما يطلع من الفرن وسخن كده وجميل. وهنحشيه طبعا كاستر، لسه هنعمل الكاستر دلوقتي، او المهلبيه او القشطه الكدابه، اي حاجه سميها زي ما انت عايزه. هنا بنضرب الصوص اللي هو بتاع السكر المحلى، اللي قصدي الحليب المكثف المحلى. بصي هو طلع تحفه تحفه جدا. دي طريقه معتمده، انا حتى لما بعمل كيك بحطه عليها. يعني انا بحطه على الكيك، بحطه على الجلاش. يعني هو حتى ساعات ممكن اقول لكم على طريقه تانية برضو يعني نستخدمه في استخدامات كتير قوي. الحليب المكثف ممكن تعملي بيه ايس كريم. يعني لو عندك مثلا، هقول لكم برضو، هبقى اعمل لكم طريقه الايس كريم بالحليب المكثف ده، هتبقى تحفه جدا، هتعجبكم ان شاء الله. المهم انا حطيته وغطيته، وهدخله بقى على التلاجة عشان ايه، يرتاح من الضرب المبرح ده. وهنا حطيت كوباية لبن، خدت كوباية من الكوبايتين وحطيت عليها 3 معالق لبن بودر. ده نيوزيلندي، بيبقى طعمه حلو قوي قوي في الحلويات كمان. وهقلبه بقى على النار كويس، وبعدين هحط عليه 3 معالق النشا اللي احنا خدناهم قبل كده دول. هنقلب كويس كويس، وبعد كده قلبي لحد لما كله يدوب مع بعضه. وحطيت عليه معلقه سكر، ومعلقه سكر هرميه كده اهي. بصي، معلقه ولا معلقتين، حطيت معلقه واحده بس عشان ما يبقاش مسكر قوي. وبعدين دوبت بقى النشف في شويه لبن صغيرين، قلبتهم كويس جدا، ورحت مدوباهم وايه، وهدلقهم دلوقتي بقى على هنزلهم بقى. هدلقهم ايه؟ هدلقهم دي في شيف محترمه تقول هدلقهم يا جماعه؟ تحرجونيش يعني. المهم رحت حطيتهم على اللبن واللبن النيدو والسكر، وهنقلب لحد ما يكون القوام غليظ شويه. انا عايزاها تكون قوامها تقيل شويه علشان خاطر انا هحشي بيها لما تكون للحلويات نحشي بيها. ممكن على فكره تحطي كيس فانيليا، وتحطي كمان صفار بيضه وانتي بتقلبي كده. او انا هفضي كيس فانيليا لان انا ما كانش عندي فانيليا سائله. هتحطي صفار بيضه هيبقى كاستر. المهم قلبته على النار كويس، وبعد كده حسيت ان خلاص يعني هو القوام بقى غليظ اهو. ما جبتلكوش بقى، ما بطلش اقلب يعني هنقعد نقلب لبكره الصبح ولا ايه؟ المهم يعني بعد ما القوام يبقى غليظ بقى هنخش بقى ايه، نحط بقى التشريبه. هنشيل الاول الكاستر من على النار،
وبعدين التشريبه بقى نص كوبايه لبن، او يعني على قد ما انت تخفيه بس كده، تحطيه على الزبادي وبعدين تحطي السمنه على الزبادي، ما تحطيش السمنه كلها. وبعد كده وانا حطيت هنا حوالي 3 معالق، قلبتهم بالراحه، وبعد كده ايه كملت تاني وحطيت البيكنج باودر بس. بعد معلقه كبيره هرميه، يعني معلقه كبيره مليانه كده بيكنج باودر. وانا بدلدق، شايفيني وانا بدلدق يا ولاد؟ عادي جدا، ما تاخدوش في بالكم. على فكره ايدي ما فيهاش حاجه، انا كنت بلعب في الحنه، فهي هتلاقي بصوا لحوسه كده، بس مش مشكله عادي. كنت بلعب مع الولاد في الحنه اللي هي بتترسم دي. وفضلت اقلب، مش فاهمه انا بقلب كتير قوي في الفيديو ده. مش فاهمه بقلب كتير كده ليه، بس لا لازم يكون كله متمكس كويس جدا مع بعضه. وهنا بقى جبت السمنه اللي هي كانت لسه موجوده دي، وبدات احط في قاع الهامور، في قاع الصينيه. وبعد كده بقى هنجيب يا ستي الجلاش. انا المفروض كنت جريت الحاجات دي، بس يعني انا قلت برضو اقعد معاكم، ادينا بنتسلى كده مع بعضينا. المهم يا ستي جبت بقى ايه ورقتين جلاش، بس انا جبت الورقه، هو بصي يا عيني متقطع وحالته حاله، بس شغال يعني، هو كل ده ما هيتعالج مش هيبان. هتروحي انت بقى جايباه تانية الورقه بتاعت الجلاش نصين، وتمسحي بالسمنه بالتشريبه بقى. جيبي التشريبه وتليطي، ليطي حبيبي، ليط تفضلي ليطي بقى، ليطي يعني انت من التشريبه وليطي ورقه الجلاش. تفضلي اي شوفي انا بليط ازاي، ليطي زي كده، وسقيها كويس جدا. وبعدين هتروحي جايبه بقى تاخدي معلقه من الخليط اللي انت عملتيه. بصي ده الكاستر او المهلبيه او القشطه الكدابه، باخد منها معلقه كبيره كده هرميه واخفضيها في النص علشان هنبدا بقى ايه نطبق. بصي ادي واحد من اليمين، هتجيبي اليمين كده، ده كان يميني انا معلش، ممكن من شمالك انت عادي، شوفي بقى الجون جايلك منين. المهم يعني تروحي ايه تتني بقى الحاجات المكسره والمدغدغه دي، ايوه بالظبط كده. وتروحي ايه جايبه التشريبه، لياتي تاني يعني. بصي هو يحب التليط جدا، بيطلع بسم الله ما شاء الله بجد حلو قوي قوي وهيعجبكم. يعني ما تاخدوش بالكم من الهزار، انا بهزر معاكم، ده انتوا حبايبي وبس. وانا بطبطب عليه عشان هو برضو ايه كان متضايق شويه ونفسيته وحشه، وانا بظبطه بس كده. وبعدين هنروح واخدين المربعه وننيمها فين بقى؟ ننيمها في الصينيه. انا ما عنديش صينيه مربعه، هو كان عايز صينيه قصدي مستطيله، انا ما رحت منيماه بقى هنا كده. يلا نام بقى، وغطيته بقى ورحت حاطه له ايه من التشريبه ده هنا. بعد ما خلصت الكميه كلها، هي مش كلها على فكره، فض شويه تاني، وانا حطيتهم فين؟ في صينيه تانية هنا بقى. اوعى الماجيك، ايوه شفتي بقى الحته دي جامده جدا. المهم يا ست الكل طلعته بقى، هو على فكره مش ملسوع ولا اي حاجه، هو محرفش كده وجميل قوي بس. وهنطلعه بقى ونقدمه وهو سخن كده، طلعيه من الصينيه. ايوه انا هطلعه اهو، واحطه في حاجه تانية اللي انا هقدم فيها، او ممكن تحطيه في الصينيه زي ما انت عايزه، بس عادي يعني. هو عشان تحطي بقى عليه ايه الحليب المكثف. انا تقريبا طلعته الاول ورصيته في الطبق البرزنتيشن، الطبق التقديم. وما تنسيش تحطي لايك وتعملي لي لايك وتسيبي لي كومنت كده، قولي لي انا ايه اخباري معاكي، انا عكاكه ولا ايه، لطيفه ولا مش لطيفه، لا يعني قولي لي حاجه، يعني سيبي لي حاجه كده حسسيني انت سامعاني، مش انا بكلم نفسي. واحنا بنقدم كده ونعمل البرزنتيشن اللطيف ده في الاخر. هنحط بقى مش فاهمه احنا هنفضل نشيل كده كتير؟ ما يعني بسرعه يا ستي، انتي بطيئه قوي على فكره. المهم يا ستي هنروح شايلين بقى، ايوه شفتي الماجيك ده، شفتي بقى الحبه دول انا كنت عاملاهم في صينيه تانية. وهنا بقى بنحط الشربات ده، مش شربات بقى ده ايه، انا جبت الحليب المكثف وزودت عليه شويه لبن كمان علشان يبقى صوص كده خفيف. ورحت ايه زي ما انت شايفه كده بقى، دلعي بقى الجلاش، دلعي جلاشك بقى المربع، ولا تفكريش بقى تروحي تدفعي 500,000 جنيه في اسمها ايه، وتروحي تجيبي. والله انا بقى عندي زهايمر يا جماعه، والله ادعوا لي عشان بنسى بطريقه فظيعه جدا. اسمها ايه ما علينا. تروحي بقى تدفعي فلوس قد كده عشان تعملي الوصفه الفظيعه دي، وصفه سهله جدا. وبون ابيتي، اتفضلوا معايا. انا طبعا هلغوص بعد كده بقى انا وبنتي حبيبتي. طبعا ما قدرناش نقاومه، هو سخن ملهلب، بس لما حطينا بقى عليه الحليب المكثف بقى جميل قوي. هنحاول بصي شوفي انا بحاول اوريكم ان هو مقرمش وجميل، هو مطريش خالص على فكره، هو مطريش يعني. انت مش عايزاه طري، ما تكتريش الصوص قوي على الوش،
هيبقى طري من تحت كده بقى، والكاستر من جوه هيخلي طعمه روعه. انا بحاول هنا اقطعه، مش عارفه طبعا عشان ايه، انا كنت ماسكه الكام بايدي، يعني يا رب